سلام البنات ومرحبا بكم في قناة مطبخ زهرة. اليوم راح نشارك معاكم وصفة ولا حلوة المشوك. تابعوني واكتشفوا المقادير. باش نحضروا الوصفة نحتاج 250 غرام فرينة، 3 صفار بيض، نصف كأس سكر ناعم، نصف كأس كاوكاو مطحون محمص ومطحون، و3 كيسان وربع فرينة، وملعقة صغيرة خميرة كيميائية، وملعقة صغيرة لافاني. أول حاجة نبداو بها زبدة مع السكر، نخلطو مليح حتى تولي عندنا كريمة. نزيدو 3 صفار بيض كيما راكم تشوفوا ونخلطو. نزيدو لافاني ونحركو، ونزيدو نصف كاس تاع كاوكاو اللي حمصناه وطحناه، ماشي مطحون ماشي بزاف، شويه يكون شويه خشين متوسط، ونحركو باش نبداو نضيفو في الفرينه. نبداو بالكاس الاول ونضيفو معاه ملعقه صغيره تاع خميره كيميائيه. كيما راكم تلاحظوا نحتاجو هنا العجينه تاعنا لازم تكون طريه ماشي يابسه كيما راكم تشوفوا. ونكملوا الكاس الثاني والثالث ونلحقوا ربع كاس، نديروا منه شويه ما نديروش كومبلي. هاي ليك العجينه اللي تحصلنا عليها، عجينه طريه. هنايا حنشكلهم عشوائيا، تحبوا توزنوهم وزنوهم. درتهم هكا ديبولات صغار، وهذاك البيض خلطته شويه بالفرشيطه، واني رمت فيهم في الكاوكاو درتو عطرت ودرت له شويه لاغوم تاع اللوز المر وشويه لافاني باش يمدلنا نكهه شابه. وهنايا ثقبتهم بصبعي صغير باش نقدر ندير لي سوريس تاعي. هاي لك النتيجه تاع المشوك، ولا غير صدقوني جاي يهبل. كي خرج بعد ما خرج هو سخون درت له مغرف صغيره تاع عسيله، ودرت له نتوما تحبوا تزينوه بلي سوريز ولا العقاش هذاك الابيض. جا هايل وبنين ويذوب في الفم. نتمنى تجربوا الوصفه وتخلوا لي تعليق وجام، وما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو. الى اللقاء في فيديو قادم.